الإنسان اللي مش متعلق في الأرض هو ما فيش عنده وطن، ما فيش عنده تراث. الأرض هي كل إشي.